نظرات جدية مباحث الدية. يوم أن غيري قال قول ما تبين، أحمي طوارف ديرتي وحدود حينا، والقول برهنه من واقع النطق بالقول والفعل. فالله يبارك لك زواجك وانت مطلقي، يا فارس وقت المقام الصعب يلقي. والله يسعدك سعادة العمر ومد بالنظر، لو ما انت مطلق ما له في الجمع المهولي، لكنها مدة جود وفعل أولي، واليوم ردها قد حان موعده. ألم عوض ربعك وموقفهم يجملي، ترحيبهم بالضيف ترحيبا يا هولي، في محفل الكفر فهلا وسهلا مرحبا يا عز من بدا، ترحيبة يطلب لها السمع ويسعد، حيا الله الضيوف من كل ناحية. ارحبا. وجدك ابراهيم علي جد ووالد، يشهد اللي يعرفه والوقت شاهد، وقفته لا مثلها خير من وجه ومن علم وربى، واحتسبها عند من للخلق ربى، جل شانه واعتلى هكذا ولا فلا، موقفه موقف عظيم والنسب نسبته يا احمد جيدين زايد، احمد رجل علم ورجل دين، نجم نوره ما غبي مثل سيف مذهبي، والمطالق النشا مولاد عمك، يوم ميلات الدهر يجلون همك، درع جنب وتاج راس، والنجوم اللي نسميها دلايل، خولتك قوم الكرامة والجمايل، والنعم في خولتك، والنعم في خولتك. ما بقى الا الصفوف اللاويات، احيا والميدان من كل الجهات، وصل ميعاد الطرب ليس من بعد الكرامة عند وافيه، بضيفة وافية والجود ضافي، قد رضيفنا اللفو ألا نحيي حفل نشمله مكانه، يشهد الحضر ويشهد له زمانه، النبي إبراهيم كريم فالله يكثر من أمثال الكرامة. طلبت عظيم الشان قبل ابدا ونظمه، ثم الصلاة على نبي الله وسلم، صلاية تدوم تجلبها الهموم ويطيب خاطري، من بعدها يصفى لفكر الشاعر الفطن، حبك القوافي في سما الابداع ما وطن، والجزل يجلبه تقدير واحترام، يا عالي المقام اللي دعا والدعوته في خاطري، قدر من زالها بين الحنايا العوج والصدر، وانا مكلفين وفي مع الوفي. يا احمد براهيم، أحمد براهيم أنت من نبذ لك الجهد، وابشر بوقفه صادقة من صاحبك فهد، وقفه جدية مباحث الدية. يوم ان غيري قال قول ما تبين، احمي طوارف ديرتي وحدود حينا، والقول برهنه من واقع النطق بالقول والفعل. فالله يبارك لك زواجك وانت مطلقي، يا فارس وقت المقام الصعب يلقي. والله يسعدك سعادة العمر ومد بالنظر، لو ما انت مطلق ما له. إبراهيم أنت من نبذل لك الجهد، وابشر بوقفة صادقة من صاحبك فهد، وقفة جدية ما بحس الدية. يوم أن غيري قال قول ما تبين، أحمي طوارف ديرتي وحدود حينا، والقول برهنه من واقع النطق بالقول والفعل. فالله يبارك لك زواجك وانت مطلقي، يا فارس وقت المقام الصعب يلقي، والله يسعدك سعادة العمر ومد بالنظر. لو ما انت مطلق ما له فالجمع المهولي، لكنها مدت جود وفعل اولي، واليوم ردها قد حان موعده. ألم عوض ربعك وموقفهم يا جملي، ترحيبهم بالضيف ترحيبا يا هولي، في محفل الكفر فهلا وسهلا مرحبا يا عز من بدا، ترحيبة يطلب لها السمع ويسعد، حيا الله الضيوف من كل ناحية. وجدك ابراهيم علي جد ووالد، يشهد اللي يعرفه والوقت شاهد، وقفته لا مثلها خير من وجه ومن. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإنه لا يخفى على مقامكم الكريم العالي الغالي أن تلقينا دعوة كريمة من كرام، وقد حظينا بشرف تلبية هذه الدعوة من أحمد إبراهيم بمناسبة زواجه. حضرنا يا من ترون مشاركين ومباركين لأهل الأفراح يفرحهم، ونقول للعريس بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. فينا وفي يدينا عطاء يرمز للمودة والصلة، نشارك بها أفراح الأفراح وفق ما سرت بها أعراف الناس مثل هذه المناسبات. فإن كثر العطاء فأنتم أهل المد والعطاء، وإن قل العطاء فتتممه المودة والجيرة والمحبة التي بيننا. هذا ما في علمنا وداعي وصولنا، وسلامة السامعين. سلمتم ودمتم، حياكم الله، يا مرحبا. الليلة عشاكم من عشاء معذبنا، ولكم واجب خاص فيكم ما صلى على النبي، غدا ولا عشاء في الوقت المناسب اللي تحددونه. هذا علمنا وسلامتكم. ومن قال سالم الله يعطيكم العافية، ما غير ما تعد لهذه الليلة ألا والله أنها محرم علينا ولا يجينا أبدا إلا ما قدم في هذه الليلة، فهو كاف وافي. حياكم الله يعطيكم العافية. وإياكم، يا مرحبا، تفضلوا، حياكم الله. سلامكم الله. كما سويت سوانا اليوم بينهم على خير. مبروك، الله يوفقكم الذرية الصالحة الناصحة بركة. الله يحفظكم، الله يسلمكم الافراح. سلمكم الله، كيف حالك؟ الله يوفقكم جميعا. يا مرحبا، تفضلوا، الله يحييكم. سلام، تفضلوا تفضلوا، حياكم الله. سلام، الله يحييكم. الله يحييكم، حياكم الله، حياكم الله جميعا على الله. حياكم الله، الله يسلم الوجيه، الله يحييكم، الله يبقيكم ويعافيكم. تفضلوا، يلا حيا احمد. السلام عليكم. حياك الله. الله يحييك عبد الله يحييك يا رجال محمد زين يحييك مرحبا. يا سلام الله يمثل وجوده من جحيم في العرب معروف جوده، والتحية للعموم للشيوخ وللصفوف وللقبائل، وصل صف والمواقف بالسعوده، والرفق يبقى ونحفظ في عهوده، اعتنينا في اللزوم قدر الداعي ورد للجمال. يا سلام الله لمن يثبت وجوده من جحيم في العرب معروف جوده، والتحية للعموم للشيوخ وللصفوف وللقبائل، وصل صف والمواقف من سعوده، والرفق يبقى ونحفظ في عهوده، اعتنينا باللزوم قدر الداعي ورد للجمال. يا سلام الله لمن يثبت وجوده من جحيم في العرب معروف جوده، والتحية للعموم للشيوخ وللصفوف وللقبائل، وصل صف والمواقف من سعوده، والرفق نبقى ونحفظ في عهوده، واعتنينا باللزوم قدر الداعي ورد للجمال. يا سلام الله لمن يثبت وجوده من جحيم في العرب معروف جوده، والتحية للعموم للشيوخ وللصفوف وللقبائل، وصل صف والمواقف من سعوده، والرفق يبقى ونحفظ في عهوده، اعتنينا باللزوم قدر الداعي ورد للجمال. يا سلام الله لمن يثبت وجوده من جحيم في العرب معروف جوده، والتحية للعموم للشيوخ وللصفوف وللقبائل، وصل صف والمواقف من سعوده، والرفق يبقى ونحفظ في عهوده، واعتنينا باللزوم قدر الداعي ورد للجمال. يا سلام الله لمن يثبت وجوده من جحيم في العرب معروف جوده، والتحية للعموم للشيوخ وللصفوف وللقبائل، وصل صف والمواقف من سعوده، والرفق يبقى ونحفظ في عهوده، واعتنينا باللزوم قدر الداعي ورد للجمال. مرحبا والله يحييكم. تسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أسأل الله يديم علينا وعليكم الأفراح. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله القائل إنما المؤمنون إخوة، والصلاة والسلام على الهادي البشير والسراج المنير القائل يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. لا يخفى على جمعكم الغالي ومقامكم العالي بأن ابنا لنا وأخا لكم الأخ أحمد بن إبراهيم المشايخ الثوعي تلقى شرف دعوة كريمة من ابنا لكم وأخا لنا الأخ أحمد بن إبراهيم العوضي بمناسبة زواجه هذه الليلة، وكذلك أقبل معنا زملاؤه من دورة عسير. أقبلنا يا من ترون داعين الله أن يبارك لهما وأن يبارك عليهما وأن يجمع بينهما في خير. معنا عطا والمعطي الله سبحانه، إنه كثير فيستاهله، وإنه قليل فيسمنه المحبة والمعزة والأخوة التي بيننا وبينكم. هذا داعي الوصول، وسلامتكم جميعا. سلامتكم، الله يحييكم وافيه. يا مرحبا ألف. عشان الليلة عند خويكم ولكم واجب خاص، غداء أو عشاء في المكان والزمان اللي تحددونه. بكرة غداء أو عشاء، ولا نطلب منكم إلا الموافقة. سلامتكم. تسلمون وتبقون. أقدم أخوياي وفديهم، فيهم من هو أكبر مني سنا وأفصح مني لسانا، ولكني صغيرهم فقدموني. اللي يحصل هذه الليلة عند أحمد إبراهيم وجماعته والله أنه يكفي عن الجميع، وغيره والله أنه يحرم علينا. تقدم أحمد. حياكم الله. يا سلام الله لمن يثبت وجوده من جحيم في العرب معروف جوده، والتحية للعموم للشيوخ وللصفوف وللقبائل، وصل صف والمواقف من سعوده، والرفق يبقى ونحفظ في عهوده، واعتنينا باللزوم. ما سويت. يا سلام الله لمن يثبت وجوده من جحيم في العرب معروف جوده، والتحية للعموم للشيوخ وللصفوف وللقبايل. يا سلام الله لمن يثبت وجوده من جحيم في العرب معروف جوده، والتحية للعموم للشيوخ وللصفوف وللقبايل. يا سلام يا لميقا في اليفوز على عادة المذاهب الأولية. من الله من يكسب الشباب ما قصرنا في الرجال ولا يجوز. نجم ابراهيم يا سلام يا لميقا في اليفوز على عادة المذاهب الأولية. بسم رب طلبة مقضى العوزة. يا سلام على عادة المذاهب الأولية. برضا من يكسب الشمات حوزة ما قصرنا بالرجال ولا يجوز. إلا أبو إبراهيم نبينا التعيين. بسم رب طلبة مقضى العوزة. يا سلام يا لميقا في اليفوز على عادة المذاهب الأولية. برضا من يكسب الشمات حوزة ما قصرنا بالرجال ولا يجوز. إلا أبو إبراهيم. يا سلام يا لميقا في اليفوز على عادة المذاهب الأولية. برضا من يكسب الشمات حوزة ما قصرنا بالرجال ولا يجوز. إلا أبو إبراهيم نبينا الكريم. ارحبوا والله يحييكم. الله يسلمكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الله يسعد مساكم جميعا. مساكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين، محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، نيابة عن الوالد أطال الله في عمره، ونيابة عن عمي ووالدي نائب القبيلة وبقية الزملاء والأخوان. وصلتنا دعوة من ابنكم الغالي أحمد بن إبراهيم العوضي، ولا نعده إلا أخا لنا لم تلده أمهاتنا، وصديقا صادقا لنا. دعوته مضمونها حضور حفل زواجه، وأكرمنا بالدعوة. جينا على الموعد المحدد زمانا ومكانا، معاونين ومشاركين ومباركين، ونبتهج لأفراحكم. نظهر ما نظهر ونخفي ما نخفي. أما ما نخفي فعظيم المودة وكثير المحبة، وأما ما نظهر فدعوات صادقة من القلب بأن يرزقك الله حسن النية والذرية، وأن يرزقك الحياة السعيدة. ولا نقول إلا كما قال صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. بأيدينا معونة مما غلبت عليه العوائد ومما حثنا عليه شرعنا الكريم. إن بلغت ما نسمو إليه من آمال فهذا فعل يمينك يا أبو إبراهيم، وليست بغريبة، وفعل المطاليق شر من يسمع. طيب. وكذلك نحمل معنا هدايا رمزية، رمز إخاء ومودة من منطق تهادوا تحابوا، كل هدية باسم راعيها. قدموني من هم أفضل مني ومن هم أكبر مني سنا، حسن ظن بي وتشريفا لي، وأخدمهم بالكلام وليس لي فضل. تم الكلام وربنا محمود، وله المكارم والعلا والجود. وصل علمنا وسد جوابنا. سلامة السامعين. سلمتم. يلا حيها يا مرحبا. عشان الليلة يا طويل العمر عند خويكم، ولكم واجب خاص على القبيلة، ولا نطلب منكم عذر. غدا أو عشاء بكرة. خدمنا وسلامتكم. تسلم. الله يغنيكم ويكرمكم أهل الكرم والجود. ومن قال كرامتنا حسن استقبالكم، والله يغنيكم، والله ما يكتب لنا غير ما هو مقسوم الليلة، وكرامه الحاصلة، والله يجود عليكم. وعليكم، حياكم الله. سلمك الله. اسمع غرب القلب دومك طالع عوزة، يا سلام يا بيبي قبل يا بوزة. انا عادة المذاهب الاولية نظامك يحسب الشباب القصر قبل الرجال ولا يترك الا ابراهيم ربنا التعليم. اسمع غرب القلب دومك طالع عوزة، يا سلام يا بيبي قبل يا بوزة. وانا عادة المذاهب الاولية نظامك يحسب الشباب. وانا عادة المذاهب الأولية رضا من يكسب الشمات حوزة، ما يصر له الرجال ولا ينوز إلا أبو إبراهيم اسمع رب الطلبة دومك ضاد حوزة، يا سلام يا نبي قبل يا فوزة. وانا عادة المذاهب الأولية رضا من يكسب الشمات حوزة، ما يصر له الرجال ولا ينوز إلا أبو إبراهيم ربنا الداعي. اسمع رب الطلبة دومك طالع عوزة، يا سلام يا نبي قبل يا فوزة. وانا عادة المذاهب الأولية اسمع رب الطلبة دومك طالع عوزة، يا سلام يا نبي قبل يا فوزة. وانا عادة المذاهب الأولية رضا من يكسب الشمات حوزة، ما قصرنا بالرجال ولا يجوز نجل ابو ابراهيم لبنا الدعي. اسمع ربي طلبة دومك طالع عوزة، يا سلام يا نبي قبل يا فوزة. وعلى عادة المذاهب الأولية رضا من يكسب الشمات حوزة، ما قصرنا بالرجال ولا يجوز نجل ابو ابراهيم لبنا الدعي. اسمع ربي طلبة دومك طالع عوزة، يا سلام يا نبي قبل يا فوزة. وعلى عادة المذاهب الأولية رضا من يكسب الشمات حوزة، ما قصرنا بالرجال ولا يجوز نجل ابو ابراهيم لبنا الدعي. اسمع رب الطلبة دومك طالع عوزة، يا سلام يا نبي قبل يا فوزة. وعلى عادة المذاهب الأولية ما قصرنا بالرجال ولا يجوز نجل ابو ابراهيم لبنا الدعي. باسم ربي طلبة دومك طالع عوزة، يا سلام يا نبي قبل يا فوز. وعلى عادة المذاهب الأولية رضا من يكسب الشمات حوزة، ما قصرنا بالرجال ولا يجوز نجل ابو ابراهيم لبنا الدعي. باسم ربي طلبة دومك طالع عوزة، يا سلام يا نبي قبل يا فوز. وعلى عادة المذاهب الأولية رضا من يكسب الشمات نبدي الرحمن فن علي النظر، يا مرحبا واهلا بكم يا عز من حضر. دعوى بني هلا وصالكم للحفل سعد من سعودية. نبدي الرحمن فن علي النظر، نبدي الرحمن فن علي النظر، يا مرحبا واهلا بكم يا عز من حضر. دعوى بني هلا وصالكم للحفل سعد من سعودية. نبدي الرحمن فن عالي النظر، نبدي الرحمن فن عالي النظر، يا مرحبا واهلا بكم يا عز من حضر. دعوى بني هلا وصالكم للحفل سعد من سعودية. وصالكم للحفل سعد من سعودية. نبدي الرحمن فن عالي النظر، يا مرحبا واهلا بكم يا عز من حضر. دعوى بني هلا وصالكم للحفل سعد من سعودية. وصالكم للحفل سعد من سعودية. نبدي الرحمن فن عالي النظر، يا مرحبا واهلا بكم يا عز من حضر. دعوى بني هلا وصالكم للحفل سعد من سعودية. وصالكم للحفل سعد من سعودية. نبدي الرحمن إني الترحيب عدت عمل المطر في سابر سلم العواصي يا رد البحر من قوة المخا والبحر متواسع وعمق يا سعودية. نبدي الرحمن فن علي فني الترحيب عدت عمل المطر. يا عز. من في دعوى بني هلال وصالكم للحفل سعد من سعود. وثني الترحيب عدت عمل المطر في سابر سلم نواصي رد البحر من قوة المخا والبحر متواسع وعمق يا سعوديه. وثني الترحيب عدت عمل المطر في سابر قوة سلم نواصي أصل البحر من قوة المخا. وثني الترحيب عدت عمل المطر في سابر قوة النواصي أصل البحر من قوة تفضلوا حياكم الله. وتاليها يا سلامين جار غالي بول الدنيا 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 وتاليها يا سلامي لجار غالي بول الدنيا وتاليها يا سلامي لجار غالي بول الدنيا وتاليها. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مساكم الله بالخير. مساكم الله بالرضا. كيف حالكم؟ حياكم الله. مبروك ما سويتوا. الله يبارك فيكم. جانا دعوة كريمة من الأخ إبراهيم علي وأولاده والأخ زايد أحمد وأولاده بمناسبة هذا الزواج نقول للمعرسين بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم في خير. عندنا عطاء والمعطي الله سبحانه رمز محبة ومخوة يتقدم صاحب المقام لحظها ونسلم عليه وسلامة الجميع. سلمتم حياكم الله يا مرحبا. الله يسلمك. الليلة عشانا عند خويكم وبكرة لكم واجب عشاء أو غداء ولا نرضى فيها عذر سلامتكم. سلمتم الله يحييكم انتم لنا ولا غيرنا، ولكن الوقت ما يسمح. اول شيء عندنا دوام ومدارس، واعذرونا في الكلام هذا واللي حصل ذا الليل يكفي على الجميع وسلامتكم. سلامتم حياكم الله تفضلوا. حياكم الله. تفضلوا تفضلوا حياكم الله. مرحبا تفضلوا حياكم الله. الله يحييكم. يا مرحبا يا مرحبا تفضلوا. يا سلام الله الاثني بالسلام، سلام الله الاثني بالسلامة، يا عموم المعوض شيخ وقبيله، يا احمد ابراهيم يا نسل الكرامة، لا دعانا مطلق مثلك نجيله. يا سلام الله الاثني بالسلامة، يا عموم المعوض شيخ وقبيله، يا احمد ابراهيم يا نسل الكرامة، لا دعانا مطلق مثلك نجيله. يا سلام الله الاثني بالسلامة، يا عموم المعوض شيخ وقبيله، يا احمد ابراهيم. السلام عليكم. مساكم الله بالخير. كيف انتم؟ احمد الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله القائل: وجعلنا لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعلنا بينكم مودة ورحمة. والصلاة والسلام على النبي القائل: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. لا يخفى عليكم أن تلقينا شرف دعوة من الأخ أحمد إبراهيم العوضي، ألفينا عليكم وتلفي عليكم المسترة، مشاركين ومباركين، ونسأل الله أن يبني بيته وأن يجعله بيت الصيد والنصيب، وأن يبارك له وأن يرزقه الذرية الصالحة. زملاء من دوريات أبها يباركون لك يا أبو إبراهيم بهذا الحفل، الحاضر منهم والغائب. نعتذر عن حضور الفرقة لكونها مستلمة. الحاضر يمثل الغائب، هذا داعي سلامتنا وسلامة الجميع. سلامتم، حياكم الله، يا مرحبا. عشاكم الليلة عند خويكم، ولكم واجب خاص، عشاء أو غدا بكرة، ولا نبغى منكم عذر. خطوتكم مثمنة وجيتكم تاج على رؤوسنا، والله يحييكم. بارك الله فيكم، أنتم لنا ولغيرنا. الأمر الآخر معنا عطاء ونعطي الله سبحانه وتعالى، إنه كثير فيستاهل أبو إبراهيم، وإنه قليل فيثمنونها وجيه الحاضرين وتسمنونها. سلامتكم. فبالنسبة للواجب يكتبنا والله ما عدلنا الذي عدلنا هذا الليل، وسلامتكم. حياكم الله، يا مرحبا. الله يسلمكم. الله يسلمكم. مبروك ما سويتم. مبروك ما سويتم. حياكم الله. مبروك ما سويتم. بارك الله فيكم. حياكم الله. البركة يا ابو ابراهيم. مبروك ما سويتم والعقبى نصيب. ما شاء الله. مبروك الله يبني بيت وان شاء الله صالح. الله يبارك فيك يا مرحبا. يبارك فيكم يا مرحبا. يبارك فيك يا مرحبا. مرحبا. يا مرحبا. يبارك فيك ان شاء الله. مرحبا. يبارك فيكم يا مرحبا. لا انت والله فيكم. لا انت. الله يبارك فيكم يا مرحبا. الله يحييكم. مرحبا مليون. حياكم الله. يبارك فيكم. صالح الناصح يجمع بينكم في خير يا رب العالمين. الله يبارك فيكم يا مرحبا. الله يسلمكم. حياكم الله جميعا. الله يحييكم. تفضل. الله يحييكم يا مرحبا. حياكم الله. سطح الحرم. الله يحييكم. الله يسلمكم. مرحبا الوف. الله يسلمكم. حياكم الله جميعا. الله يسلمكم. لبينا الدعوة سائلين الله سبحانه وتعالى أن يبارك للعرسان ويبارك عليهم ويجمع بينهما في خير. موجب وصولنا وسلامتكم. الله يا مرحبا. يا حيا. الله يبقيك. الله. السلام ورحمة الله. مرحبا مليون ابو علي، حياك الله. قال لا يصف في الأوقات يحيي والميدان من كل الجهات، وصل ميعاد الطرب ليس من بعد الكرامة عند وافيه ضيفه وافيه والجود ضافي قد رضيفنا اللبو ألا نحيي حفل نشمله مكان. أصول قديم، أهل وجه وأهل جاه، المعوض من ناجح الروس الكبار. أقبلت سلم من المنطقة والعبوس القوية قبله نثر. يا سلام يا لمدة كريمة، ولقد ثم الأصول قديم، وأهل وجه وأهل جاه، المعوض من ناجح الروس الكبار. أقرب أقرب عد من ما عند هزيمة، واقبلك سلم من المنصة غشيم، سيل يذهب من يرى اسحبوا هنا اسحبوا هنا. العبوس القوية قبله نثر. يا سلام يا لمدة كريمة، ولتاريخ من عصور قديم، وأهل وجه وأهل جاه، المعوض من ناجح الروس الكبار. واقرب اقرب عد من راعد هزيمه، واقبلك سلم من المنصى غشيمه، سيل يذهل من يراه، الحبوس القويه قبله نثر. يا سلام يا لمدة كريمه، وللتاريخ من عصور قديم، واهل وجه واهل جاه، المعوض من ناجح الروس الكبار. اقرب اقرب عد من راعد هزيمه، واقبلك سلم من المنصى غشيمه، سيل شغل دك. يا سلام يا لمدة كريمة، ولتاريخ من عصور قديم، وأهل وجه وأهل جاه، واقرب اقرب عد من راعد هزيمة، سلم من المنصى غشيمة، سيل يذهل من يراه، الحموس القوية قبله نثر. يا سلام يا لمدة كريمة، ولتاريخ. نحسب الموعد وناتي له مسير. اقرب اقرب يا مناصر السعاد، هذا الوقت الانتشار كلها والقمر تتصل لنا عدا المكم شبه الجزير. ما بدينا على داعي كرام، القبول نحفظ مقامه واحترام. لو يفوت بنا مدى نحسب الموعد وناتي له مسير. اقرب اقرب يا مناصب الزعامه، ما بدينا لا على داعي كرام، والقبول نحفظ مقامه. العقود بلا مدى، نحسب الموعد وناتي له مسير. اقرب اقرب يا مناصب الزعامة، يا لوقفة التسلق كلها، صدى لنا حتى علمكم شبه الجزير. أبدينا لا على داعي كرامة، اركبوا نحفظ مقامه واحترام، لو يفوت بلا مدى، نحسب الموعد وناتي له مسير. اقرب اقرب يا مناصب الزعامة، يا ومثيلاته لا مثلها، خير من وجه ومن علم وربى، واحتسبها عند من للخلق ربى، جل شانه واعتلى هكذا ولا فلا، موقفه موقف عظيم والنسب نسبته يا احمد جيدين زايد، احمد رجل علم ورجل دين، نجم نوره ما غبي مثل سيف مذهبي، والمطالق النشا مولاد عمك يوم ميلاد الدهر يجرون همك درع. قدامي وانظر الماء بعيني وانا صلى. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا. المولع المولع عندي عسيرية وابن صالح يقول الحياة حوقي ما قدرت المسجد معشوقي مدها طابها ومسحابية. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا. المولع المولع عندي عسيرية ولي حبيب النسومة كما العودة يسكن بها جنوب عن مسودة والعسل من تهامة رجال الماء. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا. المولع المولع عندي عسيرية. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا. المولع المولع عندي عسيرية. تم قلبي مريض ولا سلمى وانا لا رايت ليلى ولا سلمى. مولع المولع عندي عسيرية. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا. المولع المولع عندي عسيرية. لا تشحون مما على ضامي تعب قلبي وحارت بي أقدامي وانظر الماء بعيني ولا صلى. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا. المولع المولع عندي عسيرية وابن صالح يقول الحياة حوقي ما قدرت المسجد معشوقي مدها طابها ومسحابية. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا. المولع المولع عندي عسيرية ولي حبيب النسومة كما العودة يسكن بها جنوب عن مسودة والعسل من تهامة رجال الماء. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا. المولع المولع عندي عسيرية. مجموعة الترفيه الإعلامية لتغطية المهرجانات والاحتفالات. يقول عادي بيناني يا مهران وانقطع اهل السبت والتمكين قال لي عندي مالي وفيها كثيرة الهوى والتفكير. يقول عادي بيناني يا مهران وانقطع اهل السبت والتمكين يا ليتي عندي مالي وفيها كثيرة الهوى والتفكير. مطعم جالكسي الرائع. Thank you.